السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناس الحلوين، الناس الظريفين، الليلة جيناكم بفكره جديدة وبرنامج جديد، وانا متاكد البرنامج ده حيعجبكم، وده كله بفضل الله سبحانه وتعالى وفضلكم، وانا شاكر لكم جدا، وان شاء الله الفكرة تعجبكم يا اخواننا. نحن الان في سهل حمزة، في فيصل سهل حمزة يا اخواننا، فراح شوفوا انا داير اعمل شنو. دي حتكون مفاجاة، ويتاكد ان الحاجة دي حتعجبكم. انا متاكد ان الحاجة دي حتعجبك. تمام، لو عجبتك بس ادينا like وال share وتعالوا معاي، وان شاء الله الفكرة دي حتعجبكم لانكم انتم ناس خير، وربنا ان شاء الله يديكم الصحة والعافية. طبعا في ناس كثير ما عارفين اني انا داير اعمل شنو، دي مفاجاة عليكم. تمام، دي مفاجاة، انا اوريكم، ما حوريكم داير اعمل شنو، ده مفاجاة. وتاكد الحاجة دي لو عجبتكم يا اخواننا ال like وال share، وان شاء الله حنستمر في البرنامج ده. يلا يا شباب، وصلنا محل الفواكه. ما شاء الله يا اخواننا، شوفوا الخيرات دي يا اخواننا، فواكه ما شاء الله جميلة جدا، والاسعار بتاعتها كويسة ومناسبة. يلا تفتكروا عايزين نعمل شنو يا اخواننا؟ تفتكروا عايزين نعمل شنو؟ يلا خليكم معانا، نحن حنشتري موز وحنشتري برتقال، وشوفوا عايزين نعمل بهم شنو يا اخوانا. هو البرتقال ما شاء الله وسعره كويس ومناسب، وشوفوا ان شاء الله حنشتري اثنين من البرتقال. طبعا دي الحاجات اشتريناها يا اخواننا، والان نحن ماشيين على العريش. تمام، نحن الان ماشيين على العريش، ودعواتكم ربنا يوفقنا، وده كله بفضل الله ثم فضلكم. وما تنسوا تصلوا على الرسول، ولو البرنامج عجبك او الفكرة عجبتك ادينا like و share. ركزوا معي، شوفوا انا حمشي وين. تمام، ركزوا معي، شوفوا انا حمشي وين. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف يا حاجة؟ الحمد لله. كويسة؟ الحمد لله. الشغل معك كيف؟ والله شغلة. ده شنو، عيش ولا ده شنو؟ 50 رغيف يطلع لكم 10. ما شاء الله، ربنا يوفقنا ان شاء الله. ده كله بجنيه فقط. عيني عيني، شوف الموز، شوف، فشوفي عايزه اثنين ولا عايزه واحد؟ بجنيه واحد الكيس. ايوه، ما شاء الله، شوف عيني، وهو الموز، هو الموز، شوف الموز. فانت عايزه، لو عايزه اثنين ب2 جنيه، لو عايزه واحد بجنيه واحد. واحد بجنيه. ايوه، ده بجنيه بس. ما شاء الله، شوفيه كويس ولا حاجة جديدة بس بيجيبوا لها اخواني، ما شاء الله يعني. هاي ما شاء الله، لحد الان يا اخواننا، لحد الان لفينا، بعنا لنا 2 كيلو ما شاء الله. نشوف حد تاني يستاهل نبيع له باقي فاضل لنا 2 كيلو. دعواتكم بس يا اخواننا، وال like وال share ما تنسوها يا اخوان. السلام عليكم، كيف الحال؟ ان شاء الله طيب. الشغل كيف معك؟ الحمد لله. انا عندي فواكه كتير ما شاء الله، عندي اخواني بيجيبوا لي فواكه كتير، فببيع الكيلو بجنيه واحد. يعني عندي برتقال وعندي موز، يعني ممكن ادي لك كيلو بجنيه وادي لك اي جنيه واحد. لو عايز برتقال وموز كلهم ب 2 جنيه الكيلو. وانت شوفوا ميسي يا هو ما شاء الله، يعني حاجة كويسة. بس انا بحب يعني شنو اقوم الصباح بدري ابيع للناس. أهو. برتقال وموز، شوف انت لو عايز واحد اخد واحد، لو عايز اثنين اخد بجنيه واحد الكيلو. ده كله بجنيه. ده كله بجنيه؟ ايوه بجنيه. وان شاء الله بس دعوه، ادعي لنا ربنا يوفقنا بس. أيوة. دعواتك انه قدر ما تصلي ادعي لنا ربنا يوفقني عشان اقدر ابيع كمية. ربنا يوفقك. ان شاء الله. ربنا يوفقك. ربنا يسهل عليك ان شاء الله. شكرا، يلا ربنا يسهل عليك، الله يخليك. طبعا يا شباب الحمد لله قدرنا نبيع 4 كيلو، فاضل لنا كيلو واحد، وده كله بفضلكم وفضل الله سبحانه وتعالى. ده حاج كده نمشي نشوفه، ده حاج عينه كشفه، خلينا نمشي نشوفه وان شاء الله نقدر. السلام عليكم، كيف الحال؟ انا عندي يا اخواني بيجيبوا لي فواكه كثير ما شاء الله في البيت، فبقوم ببيع الصباح منها كمية، بس فاضل لي اللي هي برتقال وموز، فاضل لي كمية كبيرة ما شاء الله. كل الكيلو بكم؟ بجنيه فقط. هسي فاضل لي كمية كبيرة، انتهيت منها، ده اخر كيلو موز وكيلو برتقال كلهم ب 2 جنيه، لو عايزهم خد. 2 جنيه؟ كلهم اللي هم، شوف ما شاء الله خلصت كمية كبيرة، فاضل لي اخر اثنين وانا راجع على البيت، شايفك قلت اطرحهم عليك. يعني دول ده كلهم ب 2 جنيه بس. تمام ان شاء الله ربنا يسهل، بس لما تصلي او ده ادعي لي ربنا يوفقنا عشان اقدر اوزع لناس كثير. ربنا يديك الصحة. تسلم يا غالي، الله يخليك. يلا جيت اقول لكم الحمد لله والشكر لله، وما تتخيلوا انا مبسوط قدر شنو يا اخواني، وانا فخور بكم ومبسوط وسعيد بكم جدا. وزعنا 6 كيلو ل3 اشخاص يا اخواننا، وربنا ان شاء الله يوفقكم، كله بفضل الله سبحانه وتعالى ثم فضلكم. وانا شاكر لكم جدا. ما طالب منكم حاجة غير ال like وال share لو عجبك البرنامج، like و share، وان شاء الله اكتبوا لي في التعليقات المرة الجاية نشتري شنو عشان نقدر نوزعه ل 10 اشخاص او خمسة اشخاص. فربنا يوفقكم ان شاء الله، ومبسوط منكم شديد. وهو راجع على البيت، وجزاكم الله خير، وما تنسوا ال like وال share. جزاكم الله خير، وما تنسوا ال like وال share.